منين صار؟ شنو هاي جاي يسوون؟ اشيل البوتك مالي. صديق. شنو هو؟ انت البوتك مالي. اي صديق. انت من اليوم بوتك. اي صديق. ليش وياك؟ نعم بابا. شنو هو البوتك مالك؟ بابا اقسم بالله هو كان ابي. شنو انا البارحة كل جايبك؟ بوتك مالي. انا جايبك تشتغل بوتك تدور صديق طاح هو يقول الحظ. انت بوتك مالي. دبس زيه. اقسم بالله هو يقول يصير بوتك يسوي الوان. مغسيس. لا اخلاقي صديق والله هو حرام. يقول يصير بوتك مالي. شنو بوتك؟ من يقنع؟ اقسم بالله وقنع بيه. شنو يقنع؟ يقول يصير. ولك يقنع شنو؟ انا عندي التانك فوق، انا الدنيا مشتعلة ادري، اريد التانك بس واحد يسوي منكم قاعدين هنا تدورون بوتك. اقسم بالله ما يسوي كلام. انا ما اسوي بوتك بابا، هو يسوي بوتك من يدور بابا. بوتك؟ اقسم بالله انا بوتك بابا. من يدور بوتك؟ شكله شكله انت ما صديق هو يقول يسوي يصير بابا. بوتك مال اني. من يدور؟ هو هسه اثنينكم وجوهكم سود. جبتكم سود طلعت هنود. الله يطيح. صديق هذا اخوي لا تطقه. ها؟ صديق هذا بوتك مال اني. ولك لا تقول له لا طقه، عاد احنا باكستاني شيء لا طقه. من؟ إيه. بابا اقسم بالله انا نفر هذا يقول له انت يسوي بوتك، انا اقول له ويروح بوتك، انا يصير هلو مالتي. وين بيتك؟ عند البوار اللي فوق، بس واحد منكم يصعد يسويه. تمشي انت. ايش بيها بواري؟ انت امشي. لا. ايش بيها البواري الفوق؟ البور الفوق عطلان، بس اريدك تسحب لي الماي تمصه وكافي. لا بابا انا ما يموس، هذا بوتك يموس. انت بوتك موس، انا ما موس. يا ذي كعبه هسه نقضيها مصيص احنا، هسه اريد واحد يصعد لفوق بس يسوي لي. بابا انا ما يعرف يموس، هذا يعرف يموس. بابا أنت اللي جابك، اعطيك ثلاث ورقات بالشهر طاح الحظ. صعد فوق تسوي لي اياها هسه. ايش يسوي بابا؟ انت طالع بيوميتك. ايش يسوي؟ بس اريدك توصل بوري الفوق. لا بابا هذا يموس، انا ما يموس. بابا الماي الفوق اريده ينزل. ايش ينزل بابا؟ الماي اريده ينزل، صار لنا شهر بدون ماي. بابا انا ما يعرف يموس، هذا يموس. بابا والله ما اعرف اموس. هسه من يمص فيكم؟ ما نقضيها مصيص. والله ما اعرف اموس. دقيقة صديق، انت يعرف يموس؟ لا انت تعرف تموس. انت يعرف يموس. بابا والله تعرف. اقسم بالله انت يموس. بابا انت يموس، انت يابا كيف اخوان، هدوا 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 حبيبي، والله هدوا. يموس. حبيبي لا حد يمص، لا حد يمص حبيبي، لا حد يمص، تموس. لا حد يمص، انا مص، لا حد يمص. يلا امشي اطلع.